دكالة وأزمور، أرض الأحرار والرجال، الأرض اللي معمرها ركعات واللي خرجت قادة ومجاهدين حفروا أسمائهم في التاريخ بالدم وبالشجاعة. فهاد الأراضي تولد القائد محمد بن معطي التريعي، رمز من رموز المقاومة، فارس شامخ وقف وجه الاستعمار الفرنسي ومرضاش بالذل وبالخيانة. التاريخ ما نصفوش، وكاين اللي عمر سمع به وحتى ناس دكالة وأزمور قليل اللي تيعرفوا، وفي كتب التاريخ عمر تذكر اسمه واخا قدم تضحيات كبيره في سبيل بلاده. اليوم غادي نحكيو على هذا البطل اللي ما دارش يده في يد المستعمر الفرنسي، واللي رفض يبايع السلطان المنير عبد العزيز، ورفض يكون تابع للصدر الاعظم بوحماد، وكان من الاوائل اللي بايعوا السلطان المنير عبد الحفيظ لانه كان كيشوف فيه رمز المقاومه ضد التدخل الاجنبي. محمد التريعي صوت الجهاد في تكاله، والراجل اللي حرك الارض من ازمور للشاويه وربط يده مع كبار المجاهدين بحال موحى وحمو الزياني. التريعي دار معارك كبيره ضد المستعمر وحمى البلاد، لكن رغم هذا التاريخ الكبير التاريخ ما نصفوش وبقى اسمه مطوي في الهامش. اسئله كثيره وخبايا قصته المنسيه. علاش ما تذكرش في كتب التاريخ؟ شنو كانت علاقته بالمخزن في عهد مولاي عبد العزيز وفي عهد السلطان مولاي عبد الحفيظ؟ وكيفاش وقف في وجه المستعمر بلا خوف؟ وكيفاش تواصل مع الاسبان والالمان باش يساندوه في معركه التحرر؟ وفين هي قصبته؟ وكيفاش قدر يهرب منها بعد ما حصرها الجيش الفرنسي؟ وشنا هي علاقته بالمجاهد الكبير موحى وحمو الزياني؟ وفين اختفى هذا القائد وتقطعات اخباره حتى بقى مصيره لغز كيحير الباحثين؟ اسئله كثيره واسرار خطيره. تابعونا في الفيديو الجاي باش نكشفوا لكم القصه الكامله للبطل المنسي القائد محمد بن معطي التريعي، اسد تكاله وازمور.